Ladies and gentlemen, please welcome Senator Ted Cruz. God bless the great state of Iowa. Let me first of all say, to God be the glory. Tonight is a victory for the grassroots. Tonight is a victory for courageous conservatives across Iowa and all across this great nation. Tonight, the state of Iowa has spoken. Iowa has sent notice that the Republican nominee and the next President of the United States will not be chosen by the media. Will not be chosen by the Washington establishment. Will not be chosen by the lobbyists, but will be chosen by the most incredible, powerful force where all sovereignty resides in our nation, by we the people, the American people. Tonight, thanks to the incredible hard work of everyone gathered here, of courageous conservatives across this state, we together earned the votes of 48,608 Iowans.
لنضع الأمور في أنصبائها، إن هذا الفوز هو فوز رائع لم يكن ليحلم به أي مرشحين في الانتخابات التمهيدية. That is the most votes ever cast for any Republican primary winner. Tonight is a victory for millions of Americans. الليلة هو انتصار ملايين الأمريكيين الذين أثقلت كاهلهم 7 سنوات الماضية. وفي كثيرين منا يعكس هذا. Tonight is a victory for every American who's watched in dismay as career politicians in Washington in both parties refuse to listen and too often. لأن الحزبان فشلا في الالتزام بالناخبين. الليلة هو انتصار لجميع الأمريكيين الذين يفهمون أننا بعد مرحلة أوباما، بعد 8 سنوات من أوباما، لا يمكن لشخصية واحدة أن تمسك بزمام القانون. إن الملايين الذين فهموا أن الالتزام بالدستور وأن تصميمنا على الارتقاء إلى مستوى المناسبة والمعايير التي أفضت إلى وجود هذه الأمة العظيمة التي شهدها كوكبنا. أولئك الثوار أو الفهم الثوري المرتبط بالمساواة بين النساء والرجال، الحقوق التي لا تأتي من الحزب الديمقراطي أو الحزب الجمهوري أو حتى من حزب الشاي التي بارتي، إن حقوقنا تأتي من خالقنا. والحكومة الاتحادية ودورها ومسؤوليتها الدفاع عن هذه الحقوق الأساسية، أن تدافع عنا. وبينما الأمريكيون سيستمرون في المعاناة بسبب رئيس وأجندته التي أثقلت كاهل ملايين من الأمريكيين، أريد أن أقطع على نفسي وعدا وأقول إن بصيص الأمل يأتي بعد الظلام الدامس، والنور يأتي بعد الظلمات. اليوم آيوا صرحت للعالم أن النور قادم، أن النور بعد الظلمات سيأتي. منذ اليوم الأول هذه الحملة كانت بمثابة حركة تمثل ملايين الأمريكيين الذين احتشدوا، بغض النظر عما قالته واشنطن. يمكن لواشنطن أن تمسك بزمام الأمور. الليلة مصداق لالتزام الناس وتوقهم للليبرالية الدستورية والقيم المسيحية اليهودية التي أسست لهذه الأمة. عندما يكون اللوبي في واشنطن يعزز هذا المرشح أو ذاك، ويقول الإعلام أن المرشحين الجمهوريين لا يمكنهم أن يفوزوا، ولكن أكثر من 800,000 مساهمة عززت من موقع tedcrouz.com. أولئك الأشخاص قالوا لتيد كروز: نعم يمكنك أن تفوز. 800,000 مساهمة في tedcrouz.org ساهموا بواقع $60 لكل فرد. هذا هو الوعد وهذا هو الدعم الذي تلقيته، ولكن الأمر أكثر من مجرد مساهمات مالية. هنالك 12,000 متطوع ساهم في حملة هنا في ولاية آيوا.
أكثر من 200,000 متطوع في جميع أرجاء هذه الأمة العظيمة. كما تعرفون خلال حملتي الناس طرحوا أسئلة علي وعلى زوجتي، قالوا هل أرهقتما؟ ولكنني أعترف 16 ساعة أو 18 ساعة في كل يوم، 7 أيام في الأسبوع، نقول أننا لسنا مرهقين تماما ولسنا تعيبين. بل على العكس، نحن ملهمون مستلهمون مما قمتم به. في كل صباح أستيقظ وتأخذ الدهشة مني كل مأخذ بسبب ما قمتم به وبسبب التطورات وبسبب جهدكم وبسبب المتطوعين. أتينا إلى آيوا When his employer refused to give him the time off, Jerry quit his job and came anyway. To the families and friends across this state, I am deeply grateful. أنا ممتنة تماما للأسر، أنا ممتنة تماما لكل من دعمني. أقول التالي: من النادر أن تتاح لنا الفرصة، فرصة كهذه، فرصة أن يكون لدينا فعلا تلاقح للأفكار وتفكير جدي مرتبط بقيم الحزب الديمقراطي وما نريد لمستقبل هذه الأمة أن يكون عليه. أنا تقدمية، أنا أقوم بالأمور وأنجزها. يشرفني أن أقف في طابور الإصلاحيين الأمريكيين الذين اقتنعوا أن الوضع الراهن ليس كافيا، أن نراوح مكاننا ليس خيارا، يجب أن نلم شعث الناس لكي نمضي قدما ونعزز من حيوات الناس. أعود القهقرة وأنظر إلى عملي منذ أن كنت في وظيفة في صندوق الأطفال. أعلم أن الأمريكيين قادرون على الفعل. أنا متأكدة أنه يمكننا أن نرفع من الرواتب لكي نحسن من حياة الناس. يمكننا أن ننجز العمل الخاص بتوفير الرعاية الصحية لجميع الأمريكيين لا سيما الأطفال والأمهات. وأنا أعلم أنه يمكننا أن نكافح تغير المناخ وأن نصبح قوة عظمى تعتمد على الطاقة النظيفة والمتجددة. أعلم أنه يمكن لمنظومة التربية أن تبلي بلاء حسنا لجميع الأطفال لا سيما الأطفال المستضعفين. أنا أعلم أن الجامعات يمكن أن توفر مساقات تدريسية مجانا، وأعلم أن الديون يمكن أن ننقضها بعيدا عن كاهلنا. نعزز من حقوق النساء، حقوق الأطفال وحقوق المثليين وحقوق العمال. وأعلم أنه يمكننا بالفعل أن ننحي جانبا أنصاف الحلول وننجز مهمتنا، وسوف أقوم بذلك. نحن نقوم بذلك من خلال ضمان الترشيح ومن خلال الفوز ومن خلال الوصول إلى البيت الأبيض
كما فعل الآخرون، مصممون على الدفع بعجلة القيم والأهداف التي توحدنا كأمريكيين. أهنئ صديقي المحترم وخصمي المحترم، وأتمنى للحاكم مالي أن يلعب دورا أساسيا، ذلك الرجل الذي خدم ماريلاند وخدم أمتنا. وأنا متحمسة تماما بشأن الوصول إلى نقاش أطلقه مع ساندرز لكي نصل إلى معادلة نحسن من خلال حياة الناس ونصوغ مستقبلنا. أعتقد أن هذه الأيام هي أيام كانت مميزة، وحديثنا كان جوهري في أروقة الحزب الديمقراطي، وأنا أشعر بالرضا لأولئك الذين لعبوا دورا أساسيا في هذه النقاشات. أنا أعلم أن ثمة اختلافات في الرأي بشأن الطريقة المثلى للوصول إلى أهدافنا، ولكنني أؤمن أن لدينا فكرة واضحة مفادها أن الحزب الديمقراطي وهذه الحملة تعزز ما هو أفضل للأمريكيين، ويجب علينا أن نكون موحدين. يجب أن نكون موحدين ضد الرؤية الجمهورية التي تدق إسفينا بيننا. لقد تابعت حملة الجمهوريين عن كثب، وأنا أتفهم تلك الحملات، وأنا أنزع إلى مناكفة ذلك أو تلك الحملات. لا أريد لهم أن يرموا العنسية في الدواليب، لا يمكن أن أوفر ذلك. يجب أن نكون متحدين، وبالتالي بينما أتنفس الصعداء هنا وأقول أشكركم، أشكر آيوا، أريد منكم أن تعلموا أنني سأزاول مهنتي دائما وأبدا، وسوف أدافع عنكم، وسوف أكافح، وسوف أعمل دائما لكي أصل إلى أمريكا التي أؤمن بها، حيث وعد الحلم الذي وعدناه لأطفالنا لن يذبح، سوف يستلهم الأجيال القادمة. انضموا إلي لكي نفوز في الترشيحات. شكرا جزيلا وبارك الله فيكم.